عملية صناعية في شمال المحيط الهادئ تسبب غضبا عالميا. كانت الطاقات الكامنة للنمو موجودة. لم أرى شيئا كهذا من قبل، أمواتا أم أحياء. لكن لماذا؟ لماذا لم يحدث هذا؟ إنكم تقضون على الجيل التالي. يناضل المحققون لمحاولة فهم هذا العمل، لكن ثمة لغز. شركة تعيد إحياء تجارة كنا قد حسبناها ماتت منذ زمن طويل. إنهم يستأنفون الصيد التجاري للحيتان على نطاق واسع، وهو نوع مهدد بالانقراض. قتل الحيتان على نطاق واسع هو أمر لا نجده مقبولا على الصعيد الدولي. الحيتان الكبرى في كوكبنا ليست آمنة، وهي معرضة للخطر اليوم أكثر من أي وقت مضى في التاريخ. ظن الناس فعلا أن المشكلة حلت والحيتان أنقذت إلى الأبد، لكننا للأسف أسأنا تقدير الإصرار الذي يتمتع به صائدو الحيتان. واحد من أسرع الحيتان الكبرى في كوكبنا، الحوت ذو الزعنفة، استطاع الإفلات من معظم الصيادين إلى حين بزوغ فجر العصر الصناعي، عندما راحت السفن البخارية في كل أنحاء العالم تطاردها من أجل لحمها ودهنها. أنقذها قانون حظر صيد الحيتان من الانقراض، لكنها ظلت نوعا مهددا بالانقراض. 3 بلدان تتحدى اليوم هذا التوافق الدولي عن طريق الاستمرار في صيد الحيتان بأعداد كبيرة، وهي اليابان والنرويج وإيسلندا. وإيسلندا هي البلد الوحيد من هذه البلدان الثلاثة الذي يصطاد حوت شمال الأطلسي ذا الزعنفة على نطاق صناعي. المحققان كلير باري وألاسدير كاميرون هما في إيسلندا، يعملان لصالح وكالة التحقيق البيئي أو EIA. وكالة التحقيق البيئي ليست وكالة تطبيق للقانون، بل منظمة غير حكومية ملتزمة كشف الجرائم البيئية. يظن الناس أن الصيد التجاري للحيتان انتهى وأنه جزء من الماضي، لكن ثمة أشخاص مصرون على الإبقاء على هذا العمل وتوسيعه في المستقبل. في الثمانينيات فرض حظر على الصيد التجاري للحيتان، لكن بالرغم من ذلك بدأت شركة في أيسلندا صيد الحوت ذي الزعنفة المهدد بالانقراض، فذهبنا إلى هناك لنقيم المشكلة بأنفسنا. لسنا مستعدين تماما لما يمكن توقعه. إننا نتوجه إلى محطة صيد الحيتان الأساسية في أيسلندا لنعرف ما إذا كانت تصطاد الحيتان بالفعل. السبب الذي حث على صدور قانون الحظر الدولي هو أنه لم يعد في الإمكان السيطرة على الصناعة، فالحيتان كانت تباد وأنواع عديدة أمست على شفير الانقراض، وعلينا الانتباه لئلا نسير في ذلك الاتجاه مجددا. هذا هو الفيوردو أو فيورد الحيتان، وهنا محطة صيد الحيتان. انظروا ما لاحظناه هنا، هذه اللافتة السياحية يذكرون فيها أن محطة صيد الحيتان هذه هي الوحيدة في البلد، لكنها متوقفة عن العمل بسبب الموقف من صيد الحيتان. راح المحققان يعاينان الخليج فأبصرا إشارات تدل على العكس تماما. يمكننا رؤية محطة صيد الحيتان هنا حيث الأبراج البيضاء، إنها تعمل، لكننا لا نرى بوضوح من هنا، لذا سنتوجه إلى الجانب الآخر ونلقي نظرة عن كثب. وجدنا محطة صيد الحيتان في حالة جيدة، بدت معداتها حديثة لا تشبه المتحف في شيء، بل إن الآلات جديدة وثمة رافعات تعمل. بدا واضحا أنها ناشطة جدا وأنها مصنع حديث. بقايا جلد حوت طازج موزعة في الساحة لتشكل دليلا على التقطيع الحديث لأحد الحيتان. الصيد التجاري للحيتان مسألة حساسة جدا، وإذا استطعنا أن نصور بواسطة الكاميرا براهين عنه نكون قد حصلنا على أدلة قاطعة.
فالكاميرات هي أقوى سلاح في حوزتنا. مركب لصيد الحيتان يعود وهو يجر على الأقل حوتا واحدا ذا زعنفة. أكثر ما يصدم المرء هو حجم الحوت ذي الزعنفة. إنه هائل الحجم، وهو ممدد هناك على الرصيف. يبدو مختلفا، يبدو مشوها تماما. منظر محزن فعلا. في الأسفل حوت آخر أصغر حجما. هذا الحوت أصغر من الاثنين الآخرين. لقد تم إحضار الثلاثة معا، لذا يرجح أنهم اصطادوا الثلاثة معا. لست واثقة، لكن يمكن أن يكون هذا صغير حوت. الحيتان ذات الزعنفة نراها أحيانا في مجموعات، مع أنها في أغلب الأحيان تكون بمفردها. إذا رأينا حوتين معا، الواحد أكبر من الثاني، يرجح أن يكونا أما وصغيرها. قتل الصغار يعني القضاء على الجيل التالي، إذا كانوا يصطادون الحيتان هكذا. إنهم يقطعونه إربا. نعم، إنهم يقطعونه. لم يسبق لي أن رأيت شيئا كهذا من قبل. لم يسبق أن رأيت حوتا بهذه الضخامة، حيا أم ميتا. المشهد صدمة لي. لأول مرة أرى هذا الحيوان المدهش مجردا من دهنه. لا تزال الغاية من هذا تشكل لغزا بالنسبة إلينا. نعرف أنهم يصطادون الحيتان، لكن السؤال هو لماذا؟ نعرف أن ليس هناك سوق للحم الحيتان ذات الزعنفة حاليا، وليس هناك سوق لتصديرها أيضا. لم يكن توثيق عملية تقطيع الحوت مسليا، لكنه مشهد قوي في حملتنا. إنه يجيب عن سؤال مهم في تحقيق وكالتنا، وهو كيف أن الناس يقومون بالأعمال عن طريق قتل نوع مهدد بالانقراض. لمحت كلير وجها مألوفا بين العمال. إنه يحدد هوية الرجل الواقف خلف هذه الصناعة برمتها. كريستيان لوفسن، إنه ملك صيد الحيتان في أيسلندا. كان على الدوام مصرا على استئناف الصيد، وقد أحلت حكومة أيسلندا نفسها من حظر تجارة صيد الحيتان، لذا لا يعتبر عمله مخالفا للقانون. هناك عدد من البلدان في العالم اعتبر أنه يملك الحق في استغلال الموارد البحرية، ونرى أن تلك البلدان وجدت الوسائل لتفعل ذلك. لذا قدمت إيسلندا اعتراضا على جزء من الاتفاقية، وبسبب هذا الاعتراض تعتبر هذه التجارة مشروعة. تأسست الوكالة الدولية لمكافحة صيد الحيتان لتعمل على ملفين، وهما القوانين الراعية لصناعة صيد الحيتان والمحافظة على الحيتان الكبرى. قدم موراتوريوم سنة 96، ومنذ ذاك الحين تتحداه باستمرار تلك الأمم الثلاث: اليابان والنرويج وأيسلندا. قدمت إيسلندا تحفظا عندما انضممنا إلى الهيئة الدولية لصيد الحيتان سنة 2002، لذا نحن لسنا ملزمين حتى بهذا الموراتوريوم، وبالتالي صيد الحيتان في إيسلندا مشروع. ليست هناك مراقبة ولا ضبط ولا أي نوع من القوة في الاتفاقية الحالية للهيئة الدولية لصيد الحيتان. في ظل العجز الكلي للهيئة الدولية لصيد الحيتان، بدأت شركة كريستيان لوفسن صيد الحيتان ذات الزعنفة المهددة بالانقراض بأعداد كبيرة. آخر رقم وصلنا إليه كان 138، وبعد صيد الحوتين أمس أصبح العدد 141. هذا أعلى رقم توصلوا إليه منذ ما قبل الحظر على صيد الحيتان. ليس هناك سوق للحم هذا الحوت كله، لذا على الEIA أن تعرف خطة لوفسن لتحقيق الأرباح من عملية كبيرة إلى هذا الحد. هناك نقص في المعلومات حول موضوع تخزين لحم الحيتان. أين يجري ذلك؟ وهل يمكننا رؤيتها؟ وسواها من الأسئلة التي ليس لها جواب. والأعمال التي تقوم على صيد الحيتان لا يمكن تفسيرها. يجب أن نعترف بالرزنامة الدولية لحماية الطبيعة. نحن نملك حقا أصيلا فيما يتعلق بالصيد في الأسواق الإسلندية لمستهلكين إسلنديين، لكنهم كانوا يصطادون الحيتان بآلاف
وصلت شاحنة كبيرة وأنا أتساءل كيف سينقلون فيها لحم الحوت هذا كله. ربما تبقى كمية كبيرة منه هنا، لكن ثمة جزء منه يشحن الآن، لذا ربما سيبدأون تعبئته في شاحنات ونقله إلى مصنع ما. يجب أن نعرف إلى أين تتجه هذه الشاحنة. فجأة وبسرعة شديدة أقفلوا الشاحنة وانطلقوا، فقررنا أن نتبعها لأننا قد نعرف بهذه الطريقة إلى أين يذهب لحم الحوت وماذا يجري في أسفل السلسلة. تابعنا الشاحنة عن قرب مع بعض المسافة طبعا. انزعجنا جدا لأنه لاحظ أننا نلحق به، وعندما بلغنا هذه المنطقة السكنية أضعناه. إنها 6:10 دقائق. أنا أقول إلى اليسار. أليست هذه الشاحنة هناك؟ هل بدأوا يفرغونها؟ لقد ركنوها لتوهم. تفرغ الشاحنة حمولتها أمام مخزن. اقترب ألاسدير من العمال مزودا بكاميرا سياحية. سألت إن كان مسموحا لنا أن نصور. كانت معنا كاميرا للتصوير. قالوا حسنا لا بأس ما دمتم لا تعيقون عمل أحد. فوقفنا عند الطرف ورأيناهم يقطعون الحوت ذا الزعنفة في تلك الحاويات الكبيرة من لحم الحيتان الذي يرمى على الطاولة. فيما ألاسدير يصور، بدأت كلير محادثة عفوية مع أحد العمال بعيدا عن الكاميرا. أخبرها أن اللحم لا يباع لمتاجر في إيسلندا، يبدو أن كله ذاهب إلى اليابان. تأكدت شكوك كلير، ليس هناك سوق ظاهرة لهذه الحيوانات المهددة بالانقراض هنا في إيسلندا، لذا يصدرها لافسون إلى اليابان. هناك إحصائيات عن كمية لحم الحوت التي صدرت من أيسلندا، وهي نحو 370 طنا في السنة الماضية. وبحسب حساباتنا هناك على الأقل 3000 طن من لحم الحيتان من آخر عمليتي صيد للحيتان هذه السنة والسنة الماضية. إذن 10% فقط من الكمية تم تصديرها بشكل رسمي. في لندن، كلير وألاسدير انضم إليهما زميلهما في EIA بول ريدمان. بول يتمتع بخبرة سابقة في التحقيق بصيد الحيتان في اليابان. أهو ملك شركة واحدة إذن؟ نعم، هذه الأعمال ملك كريستيان لوفتسون فقط. إنه معروف وهو الرجل الأساسي خلف صيد الحيتان في أيسلندا. كم هو حجم هذا العمل؟ عن أي حجم نتكلم؟ نعرف أنهم في السنتين الأخيرتين قتلوا 273 حوتا مهددا بالانقراض. في اليابان يجرون عمليات صيد الحيتان الخاصة بهم، وعندهم آلاف الأطنان من لحم الحيتان المكدس. السوق اليابانية كما نعلم مغطاة بالكامل، لذا سؤالنا هو كيف يقوم كريستيان بتجارة مربحة من بيع لحم الحيتان في اليابان؟ لا تزال تفاصيل تجارة لافسون المربحة بتجارة الحيتان لغزا. ألاسدير سيتابع البحث من مكتب لندن، فيما يبحث كلير وبول عن أجوبة في اليابان. الشعور العام في اليابان هو أنه عندما يكون هناك شخص من الغرب يقولون له أمورا سيئة يتكلمون ضده، لذا من الصعب جدا الحصول على معلومات هناك. عدد كبير من الناشطين البيئيين لا يذكرون موضوع صيد الحيتان. نتيجة لذلك نظمت حملة شرسة جدا في البداية اعتبرت اليابانيين شعبا معاديا. أثبتت رحلة EIA إلى إيسلندا أن لحم الحوت ذي الزعنفة الذي يصدره لافسون يصدر مباشرة إلى اليابان. اليابان هي أكبر مستهلك للحم الحيتان في العالم، و EIA تبدأ تحقيقاتها في مدينة تاييجي الساحلية. مدينة تاييجي المعروفة تاريخيا بصيد الحيتان تشتهر كذلك بالممارسات الوحشية التي تجري فيها من صيد الدلافين وذبحها. لقيت هذه الممارسات أصداء سلبية جدا في وسائل الإعلام. صيد الحيتان قضية حساسة جدا في اليابان، لذا نحن في حاجة ماسة إلى مساعدة تحر سري ليرتاح الناس بالتكلم إلينا وكشف شيء عن تجارة الحيتان.
انضم كلير وبول إلى عميل محلي ناطق باليابانية سيقنع الناس هنا بأنهما باحثان إسلنديان. سرعان ما ظهرت ردة الفعل غير المرحبة بالمحققين اللذين كانا يتفقدان المرفأ. استدعى أحدهم الشرطة، فأتوا يسألون عن هويتهما وما يفعلانه هنا. مرحبا، إننا نحمل جوازاتنا. هل تعطينني إياها؟ كلها؟ وإن لم تكن معك كاميرا ظاهرة لا يمكن أن تذهب إلى أي مكان من دون أن يلحق بك بعض الأشخاص ويطلب منك جوازك، لكن الأمر انتهى هنا. بالرغم من هذا الاستقبال غير الحار، ظل بول وكلير مصرين على معرفة ما إذا كان لحم الحيتان الإسلندي متوافرا هنا. كنا نعرف أن هناك شركات عديدة متورطة في تجارة الحيتان والدلافين، وقد أظهر لنا بحثنا أن هناك أماكن قليلة جدا يمكننا فيها الحصول على معلومات أولية. هذا مجرد منزل. أجل، لا يبدو على الإطلاق مخزنا. لا يمكن أن يكون كذلك. أكثر المنازل التي صادفناها هي سكنية، لا يمكن أن تكون لها أي علاقة بهذه التجارة، وبالتالي واجهنا صعوبة في معرفة العناوين الصحيحة والأماكن الصحيحة التي يجب أن نقصدها. حسنا، هذا هو بالضبط. لا يوجد غيره هنا. لا، هذا غير معقول. بعد بحث مضن، وحد المحققان أخيرا مصنعا للحم الحيتان وبدأا يسألان أحد العمال. عند سؤاله عن الحوت الإسلندي ذي الزعنفة أجاب بحذر: لحم الحوت الإسلندي يصدر إلى هنا، إنه متوافر. إذن هذا المكان معروف بمنتجات الحيتان اليابانية، فهل أنتم راضون عن وجود منتجات إسلندية؟ ألا تشكل منافسة لكم؟ في الواقع في عملنا هذه نقطة معقدة. على أي حال يجب أن أذهب الآن. بالنسبة إلي هذه المعلومة الصغيرة كانت مهمة جدا، فنحن لم يكن عندنا أي تأكيد على أن لحم الحوت الأيسلندي يأتي إلى هنا، لذا أن نجد تاجرا يقول لنا نعم إنه موجود هي الخطوة الأولى في رحلتنا. يتقاسم لحم الحيتان ولحم الدلافين السوق نفسها في اليابان، لكن يبدو أن تاييجي لا يمكنها تقديم ما يكفي للوقوف في وجه حوت إيسلندا ذي الزعنفة، أما الدلافين فمطلوبة جدا. إنهم يجرون الدلافين إلى الشرك ويمكن سماع الضرب، إنه صوت فظيع. إنهم يضربونها بتلك الآلات المعدنية لإخافتها ولجذبها إلى الداخل. دلافين كثيرة هربت، لكن لا أظن أن هذه ستفعل. أظن أن هناك المئات منها. صيد الدلافين محزن جدا، لكن هذا لا يقرب كلير مطلقا من أعمال لافسون الخاصة بالحوت ذي الزعنفة هنا في اليابان. الجميع يقول الحوت ذو الزعنفة من أيسلندا؟ نعم، الحوت ذو الزعنفة من أيسلندا. أين مكتوب من أيسلندا؟ هنا بين قوسين. قررنا البحث عما يمكن أن نجده على الإنترنت، وبسرعة وجدنا موقعا أظهر لنا أن الحوت الأيسلندي ذا الزعنفة يباع في سوق السمك في أوساكا. عندئذ قررنا الانتقال مباشرة إلى أوساكا. على بعد بضع ساعات في السيارة من تاييجي، أوساكا هي واحدة من أكبر مدن اليابان ومن أكثر المرافئ البحرية صناعية في البلد. توجه المحققون مباشرة إلى سوق السمك في أوساكا.
انظر إلى هذا. إلى أين تذهب؟ اتبعاني. نعم نعم. أخيراً وضع ال EIA أيديهم على بعض لحم الحيتان الذي يبيعه لافسون. عليهم الآن أن يعرفوا إن كان يباع جيداً. هل هو مطلوب؟ في الواقع الحوت ذو الزعنفة في حد ذاته مطلوب مقارنة بأنواع حيتان أخرى. الحوت ذو الزعنفة مطلوب جدا. قديما كان اليابانيون يأكلون لحم الحوت. كان الحوت الأزرق الأكثر طلبا، لذا فإن الحيتان الكبيرة مثل الحوت الأزرق والحوت ذي الزعنفة وحوت الساي يحبها اليابانيون. أتعني أنه الألذ؟ نعم إنه لذيذ. شرح التاجر أن لحم الحوت ذي الزعنفة هو الأعلى نوعية هنا في اليابان. ربما يستغل لافسون هذه السمعة لتأسيس سوق. في هذه الحالة على المحققين أن يعرفوا من أيضا متورط في هذه التجارة. نريد التحدث مع شخص يعمل في التجارة بالجملة، يعرف من أين تأتي تلك الحيتان الإسلندية. عليك تدوين رقم الهاتف. حسناً. راح بول يصور علبة لحم الحوت ذي الزعنفة، فيما دونت كلير سريعا رقم هاتف المورد. أخيرا أصبح عندهم خيط. لا يصطاد اليابانيون الكثير من الحيتان ذات الزعنفة، لذا عندما يعرض حوت ذو زعنفة للبيع في اليابان يعتبر من الأطعمة الفاخرة وسوقا ملائمة. هل أستطيع التحدث معك لدقيقة؟ ما إن خرج العميل المحلي من سوق السمك اتصل بالمورد من دون أن يضيع الوقت. يزعمون أن أحدهم سيستطيع الإجابة عن أي سؤال في مكتبهم الرئيسي الواقع على بعد 500 كيلومتر شمال شرق أوساكا في العاصمة اليابانية. لم يكن عندنا وقت كثير هنا في اليابان، وتبين أن الحصول على معلومات حول أعمال لوفتسن ليس سهلا. كانت الكاميرا الخفية جاهزة عندما وصل المحققان إلى عنوان المورد في طوكيو. في الطابق السادس وجدا مكتبا متواضعا وممثل شركة يتكلم الإنجليزية بطلاقة. لا نعرف أي شيء عن لحم الحيتان أو منتجاته. هل أنتم تتاجرون بلحم الحوت الإسلندي؟ هل أتينا إلى المكان المناسب؟ عفوا؟ هل تتاجرون بالحوت الإسلندي ذي الزعنفة؟ هذا ممكن، لا أعلم. نحن نتاجر بمنتجات عديدة وليس بلحم الحيتان فحسب. هل من شخص يمكننا التحدث إليه؟ ربما شخص قد يأتي لاحقا. أيمكننا المجيء؟ هنا لا أحد يعرف شيئا عن لحم الحيتان. أخبرته كلير أنهما اتصلا مسبقا وقيل لهما أن هذا المكتب يجيب عن أسئلتهما كلها. عندما اتصلنا قالوا لنا اتصلوا بالمكتب الرئيسي. حقا؟ لا أعلم من أجاب على اتصالكم، لكن الشخص المسؤول مسافر. هو مسافر دائما بهدف العمل. هذا يبدو كحوت ذي زعنفة في الصورة. إنها صورة قديمة. الرجل غير مستعد لإعطائهم أي جواب مباشر، فغادر كلير وبول المكتب غاضبين جدا. شعرنا بإحباط كبير لأننا ظننا أننا توصلنا إلى مصدر مهم للمعلومات، لكن بدا واضحا أننا اصطدمنا بجدار. كان علينا الاجتهاد أكثر إذا أردنا معرفة كيف يستورد لوفتسن لحم الحيتان إلى البلد. شيمونيسيكي مركز أساسي في تجارة الحيتان في اليابان، وهو موطن أسطول صيد الحيتان العلمي السيء السمعة. كانت هذه لتشكل لنا منطقة أساسية في التحقيقات. اليابان سبق أن وافقت على القرار الرسمي المتعلق بالصيد التجاري للحيتان، لذا ما من وسيلة لصيد الحيتان إلا بتغطيته بستار علمي، إلا أنهم ما زالوا يعتمدون الطريقة نفسها في الصيد والمراكب نفسها وطرق التسويق نفسها
لا شيء تغير. في حالة الصيد العلمي للحيتان نأخذ عينات وقياسات من مراكب الأبحاث. بعد ذلك وبشكل يتوافق مع القانون الدولي نصنع اللحوم بحيث لا يرمى منها شيء. ما زالت اليابان تمارس صيد الحيتان من خلال المنفذ العلمي، إلا أنهم اصطادوا 3 حيتان ذات زعنفة، في حين اصطاد لفص 273 حوتا. إنه يصدر هذه الحيتان المهددة بالانقراض إلى اليابان. يبحث التحقيق الآن عن أجوبة في مركز صيد الحيتان الأساسي في اليابان، شيمونوساكي. توجه المحققون على الفور إلى سوق السمك للبيع بالجملة في شيمونوساكي. مرحبا، هل تبيعون الحيتان الأيسلندية؟ لا أبيع لحم الحيتان الإسلندية، لا أبيع إلا لحم حيتان البحث العلمي. حيتان البحث العلمي؟ هذا أيضا؟ أبتاع كل منتجاتي من البائع بالجملة. بائع بالجملة في شيمونوساكي؟ نعم هذا صحيح، إنه بائع واحد فقط. أجل. مع أن هذه السيدة لا تبيع لحم الحيتان من لافصن، إذا كان أحد يعلم باللحوم المستوردة من إيسلندا فهو سيكون ذلك البائع بالجملة الوحيد الذي ذكرته. هذه الشركة هي التي سنزورها في الخطوة التالية، هي التي ستعطينا الإجابة حول ما إذا كان لحم الحيتان متوافرا في هذه المنطقة. انظروا إلى هذا المكان. التقى المحققان المدير الذي دعاهما إلى الدخول. مرحبا. هل يستورد لحم الحوت الإسلندي إلى اليابان؟ يبدو أنه يستورد تدريجيا. إيسلندا تريد أن تستورد. إيسلندا هي التي بدأت التجارة، لا اليابان. حسنا. منذ زمن بعيد وهم يقولون إنهم يريدون أن يصدروا. لم يحصل الأمر فجأة، إنهم يقولون ذلك منذ سنوات عديدة. عندهم مخزون كبير. نعم، مخزون كبير. اليابان أكبر بلد مستهلك للحم الحيتان. إيسلندا واضحة جدا وعدوانية جدا في موقفها. يريدون الاستمرار في صيد الحيتان. أظن أن ما يريدونه هو الصيد والتصدير. يصطاد لافصن الحيتان ذات الزعنفة المهددة بالانقراض بكميات تفوق الطلب الياباني عليها، ومخزونه يكبر. يعتقد المحققون أنه لا يؤمن طلب سوق من الذواقة فحسب، بل يسعى إلى توسيع سوقه. ما قاله حول كون إيسلندا أكثر احترافا من اليابان مثير للاهتمام. نعم، لكنهم يوسعون التصدير إلى اليابان لأنهم يملكون مخزونا كبيرا من لحم الحيتان. في مكتب لندن، الأسدار يراقب صدور أي معلومة حول الحوت الإسلندي ذي الزعنفة. لفتت انتباهه صلة في الموقع الإلكتروني لشركة للبيع بالجملة. مرحبا. مرحبا كلير، هنا الأسدر. كيف حالك؟ هل أنت في الفندق أم خارجا؟ لا، أنا في الفندق حاليا. هل عندك إنترنت؟ عثرت على موقع إلكتروني مثير. نعم، يمكنني أن ألقي نظرة. انتظر قليلا. مكتوب باليابانية، لكن في الأسفل ترين مربعا فيه كتابة باللون الأحمر. رائع، مقالة رائعة، هذا مدهش. قد تجدين اسم شركة أو عنوانا أو رقم هاتف هناك في مكان ما. في المربع مكتوب من أيسلندا. هذا رائع، أكلمك لاحقا. حظا موفقا، إلى اللقاء. هل ذكروا اسم الشركة؟ نعم، إنه هنا، إنه اسم الشركة. نعم، ها هو عنوانها، مقرها في هيميجي. هيميجي. هيميجي هنا.
المعلومات التي زودنا بها أليزر كانت أساسية جدا. إنه عنوان أكبر مصنع للحم الحيتان الإسلندية، وإذا ذهبنا إلى هناك يمكن أن نحصل على معلومات عمن يستورد لحم الحيتان الإسلندية إلى اليابان. يتوجه فريق التحقيق إلى مدينة إيماجي على بعد 400 كيلومتر شرق شيمونوساكي. وصل المحققان إلى المورد، وبعد تقديمهما سريعا إلى المالك دخل المحقق المحلي صلب الموضوع مباشرة. نود أن نعلم إن كنتم تتعاملون بالحيتان الإسلندية ذات الزعنفة التي تستوردها اليابان من أيسلندا. إنها تجارة جديدة، أليس هذا صحيح؟ فهمت. إيسلندا هناك شركة واحدة يبدأ التوزيع منها، إنها الشركة الموردة، هي التي توزع على اليابان كلها، ونحن واحدة من شركات التصنيع. هل تلك الشركة في أوساكا؟ في يوكوهاما. لقد حققت وكالة التحقيق البيئي خرقا، وأخيرا وجدوا الشركة المسؤولة عن استيراد كل لحوم الحيتان من لافسن، ويبدو أن هذا التاجر ليس عنده أي ارتياب من التحدث في هذه التجارة. أتودني الجلوس؟ بالطبع. ما لم تكن على عجل. عندنا بعض الأسئلة التي نود طرحها عليك. لكن أولا أود أن أعرف، ليس سؤالا مهذبا جدا، لكن أولا أيمكننا الكشف عن هويتكما؟ بعدما تحرى بطاقة الزيارة المزيفة لكلير، تابع التاجر كلامه بسعادة. هل يشكل لحم الحوت الإسلندي جزءا كبيرا من عملكم؟ لم يبدأ لحم الحوت الإسلندي بدخول اليابان بكميات كبيرة إلا العام الفائت، لذا ليس جزءا كبيرا من عملنا بعد. أيمكن أن تكبر السوق أكثر بعد؟ الاحتمال وارد. واسترسل التاجر في الحديث ليقول كيف يمكن للافسن باعتقاده أن ينافس بنجاح صيادي الحيتان اليابانيين. كيودو سيمباكو هي شركة خاصة مكلفة من الحكومة اليابانية بالقيام بأعمال الصيد. تضع كيودو سيمباكو نحو 100 شخص على متن سفينة، ويستغرق وصولهم إلى محيط القطب الشمالي نحو 6 أشهر، والرواتب التي يدفعونها لطواقم السفن مرتفعة جدا. أفترض أن المياه التي يتم فيها صيد الحيتان قريبة جدا، يصطادون ويعودون بسهولة إلى المرفأ. لا تصطاد اليابان حيتانا كثيرة في صيد الحيتان العلمي، صحيح؟ لم يصطادوا إلا حوتين السنة الماضية، وهما من نوع المينك، لكن الحوت ذا الزعنفة هو الأفضل. إذا يمكن لإيسلندا أن تنافس لحم الحيتان اليابانية. طال الحديث، لكن بعيدا عن أنظارنا وقعت مشكلة جدية. اتصل زميل التاجر بالشركة الموردة من دون علم ال EIA، وتم الإمساك بكل من المورد وفريق التحقيق على غفلة. إنني أجري بحثا حول تجارة الحيتان بين إيسلندا واليابان. حسنا، لا تريد التعليق على أي شيء؟ بعكس التاجر الذي يتم تصويره، الرجل الذي في الطرف الآخر من السماعة ربما يتعامل مباشرة مع لافسن، وبدا غير مرتاح البتة لهذا الاتصال. أعطني إياه للحظة. حسنا، انتظر لحظة من فضلك. ما الأمر؟ أتيا إلى هنا لأنهما وقعا على موقعنا الإلكتروني، وهما يجريان البحث. لا أجد أي مانع من التحدث إليهما. ما مشكلتك؟ حسنا، سأعطيهما تعليقاتك. إلى اللقاء. إنه خائف جدا. ربما نسفت فرص ال EIA كليا في لقاء تلك الشركة المستوردة. اعتذرا وغادرا. كنت أتساءل متى سيكتشف أمر الكاميرا، لأنه كان يقول أشياء جيدة بشكل متتال.
نعم. وذاك الرجل فوق كتفك راح يتصل بطوكيو. كنت أراقب وجهه وأقول لنفسي: هل اكتشف أمرنا؟ ظننت أنه كان يتحرى أمرنا، وواثقة من أنني سمعت اسمنا. كنت أحاول أن أركز وأصغي إلى ما يقوله الرجل الآخر. عندما غادرنا الشركة ساد جو من الارتياح. لقد كنت متوترة جدا، فقد أمضينا وقتا طويلا وجمعنا معلومات مدهشة. أمام الفريق رحلة طويلة، فركبوا قطارا سريعا. إنها فرصة جيدة لتحري المقطع المصور بطريقة سرية وجمع المعلومات التي رصدوها حتى الآن. ما عرفناه من الاجتماع هو أن القدرة على النمو موجودة، وتلك معلومات أساسية، والآن عرفنا أنه مجال للأعمال قابل للازدهار. بلغ التحقيق نهايته في المنطقة الهدف الأخيرة في ثاني أكبر مدينة في اليابان، يوكوهاما. أخذنا التحقيق إلى كل أنحاء اليابان. عرفنا أن لحم الحوت الأيسلندي يباع بكثرة، وأن لوفتسن هو الذي زرع بذور هذه التجارة. حصلنا على الاسم والعنوان ورقم الهاتف نفسه للشركة الموردة. ساور الشك كلير من أن يكون الاتصال المفاجئ في اللقاء الأخير قد شكل تحذيرا للشركة الموردة، فقررت أن تلتقيهم وجها لوجه. عندما وصلنا إلى يوكوهاما كنت أتوقع رؤية مستودع أو على الأقل مبنى مكاتب. أول فكرة خطرت لنا هي: لقد أتينا إلى المكان الخطأ والمنطقة الخطأ. لكن رأينا لافتة للشركة على الباب، فعرفنا أننا في المكان الصحيح. مرحبا. مرحبا. هل من شخص يمكننا التحدث إليه؟ هل مالك الشركة هنا اليوم؟ في الطابق العلوي. شكرا. في الطابق العلوي. مرحبا. إننا نجري بحثا حول تجارة الحوت الإيسلندي ذي الزعنفة. هل من شخص يمكننا التحدث إليه؟ أنا لا أعرف شيئا. هل هذا هو العنوان الصحيح للشركة التي تتاجر بلحم الحوت الإيسلندي ذي الزعنفة؟ لا أعرف أشياء كثيرة. إنه في الطابق الأرضي. الشركة في الطابق الأرضي؟ نعم. كنا في الطابق الأرضي، فطلب منا الرجل الذي فتح لنا الباب الصعود إلى الطابق العلوي. أنا لا أعرف أشياء كثيرة. حسناً. ماذا قال الرجل في الطابق الأرضي؟ قال لنا أن نصعد إلى الطابق العلوي؟ شكل الاجتماع في مكتب الشركة خيبة أمل كبيرة. الدليل الوحيد الذي أمكنهم الحصول عليه هو لافتة الشركة. لا شك في أنه المكان الصحيح. إنه مختبئ. الرجل في الطابق السفلي لم يشأ التحدث على الإطلاق، صحيح؟ حتى أنه لم يكن يريد فتح الباب. أظن أن الأمر غامض إلى أقصى حد. لا يريدون أن يعرف أحد أن ثمة شركة هناك. مقاربة الشركة الموردة شخصيا باءت بالفشل، وبشكل محبط يبدو أن التحقيق فشل في العقدة الأخيرة. قطعنا كل هذه المسافة وبالتأكيد وصلنا إلى المكان الصحيح. كنا قريبين جدا، لكن أحدا لم يكن مستعدا لإخبارنا بشيء. لم يعد هناك أي خيار أمام كلير سوى أن تجارب رقم الهاتف الذي أعطاها إياه التاجر في اجتماعهما في هيماجي. اتصل بول بهم، فيما راح المحقق الناطق باليابانية يطلب الرقم. مرحبا. هل تستورد شركتكم لحم الحوت ذي الزعنفة من إيسلندا؟ هل تعطيني معلومات إضافية حول هذا الموضوع؟ شركتي تستورد لأنه طلب منا ذلك. حسناً. أيمكننا أن نجتمع بك مباشرة؟ فهمت. ليس عندي وقت. حسناً. يمكن أن أجيب عن أسئلتك عبر الهاتف، لكن لا يمكن أن ألتقيك شخصياً. حسناً. لحظة واحدة من فضلك.
إذا كان يستطيع الإجابة عبر الهاتف، ذلك يعني أنه يفضل ذلك. بعكس أول اتصال هاتفي غير مرتب ومتخوف مع شركة الاستيراد، كان الرجل سعيدا بالتكلم. بدا على غير علم بتحقيقاتهم السابقة. طلب مني كريستيان فأسسنا الشركة. حسنا، هل ساعد كريستيان بالمال في استيراد الحيتان إلى اليابان أم بالاستثمار؟ لم يكن في مقدورنا استيراد لحم الحيتان لأننا شركة صغيرة، لكن كريستيان ساعدنا ماديا. هل الحوت الإسلندي ذو الزعنفة مطلوب؟ هل يباع بكميات كبيرة؟ بدأ يصبح أكثر شعبية مما عندما بدأنا. حسنا، وهل أنتم تستوردونه مباشرة من إيسلندا؟ نعم، شركتي هي صاحبة العقد. كريستيان يرسله إلى هنا في حاويات. استوردنا 700 طن، لكن كميات أكبر في طريقها إلينا. كميات أكبر في طريقها إلى هنا؟ منذ رحلة كلير إلى أيسلندا تم استيراد 325 طنا أخرى من لحم الحوت ذي الزعنفة الإيسلندي إلى اليابان. يبدو أن أعمال لوفسن تنمو أسرع مما كانت EIA تظن. في الوقت الحاضر عندنا في طوكيو 250 طنا، وفي إيسلندا 2500 طن. 2500 طن في إيسلندا؟ حسنا، أنتم تتعاملون مباشرة مع إيسلندا؟ لا يمكن أن نقرر السعر من دون التحدث إلى كريستيان. إننا نتشاور معه في خصوص السعر. حسنا، قل لي، كم تحققون من أرباح من تجارة الحوت الإسلندي ذي الزعنفة؟ لا أريد أن أعطيك معلومات غير محددة، لكننا نربح نحو 1,000,000 أو 1,500,000، أي ما بين 12,000 و19,000 دولار في الطن الواحد. ماذا يجري؟ هذا عمل يدر عليهم ربحا وفيرا. لم يكن معهم مال لتأسيسه فأسسوه لهم. لوفسن دفع جزءا من المبلغ. نعم، دفع جزءا منه. حديثنا مع المورد كان نصرا كبيرا لنا. يبلغ مبيع لوفتسن سنويا نحو 2500 طن من لحم الحيتان، أي ما يقارب 14 مليون دولار سنويا. كنا نعرف أن لوفتسن يوزع منتجاته في أنحاء اليابان. في مكتب لندن مراجعة سريعة لآخر المستجدات مع ألاسدير، وبدأت الأدلة تتجمع. إذا فعل ما نظنه فعلا، أي أنه أسس شركة تستورد ما يصدره من أيسلندا، ذلك يعني أنه يخلق سوقا لنفسه. لوفتسن يدخل تجارته هذه عنوة إلى اليابان، ويمكنه كسب الملايين عبر قتل الحوت ذي الزعنفة المهدد بالانقراض. في الوقت الحاضر هو ينجو بفعلته هذه، لكن يجب أن يتغير الأمر. يجب أن نقنع الحكومات بالتحرك بفعالية أكبر. لحظة كانت الEIA تستعد لعرض ما توصلت إليه، حصل أمر لم يكن في الحسبان. في 11 من مارس سنة 2011 ضرب أكبر زلزال عرفته اليابان في تاريخها الجزء الشرقي الشمالي من البلد، وولد موجة تسونامي هائلة. قتل الآلاف، ودمرت التسونامي كل ما مر في طريقها. جرفت كل العقارات والمصانع المبنية على الساحل، بما فيها تلك المتورطة في تجارة الحيتان الإيسلندية. أمضيت وقتا طويلا في اليابان منذ أن بدأت العمل لصالح الEIA، وينفطر قلبي لكل الذين تأثروا بالتسونامي، ومنهم أصدقاء لي وزملاء. لكن سؤالي الآن كمناضلة هو: إذا أعيد بناء المصانع، ما الذي يمنع لوفتسن من الاستمرار في كسب الأرباح عن طريق قتل الحيتان المهددة بالانقراض؟